Ladies and gentlemen, welcome to our new English lesson for today. أهلا وسهلا فيكم طلابنا الأعزاء لدرس جديد من دروس اللغة الإنجليزية لهذا اليوم. Today we are going to talk about the usage of for and since. اليوم رح نحكي عن استخدام for and since. أول شيء خلينا نشوف هدول الجملتين. I lived in Thailand for 2 years. I lived in Thailand for 2 years. أنا عشت في تايلاند لمدة سنتين. الجملة الثانية I've lived in Thailand for 2 years. أنا عشت في تايلاندا أنا أعيش في تايلاندا لمدة سنتين. I have lived in Thailand. هذا حاضر تام، هذا ماضي بسيط. I lived in Thailand for 2 years. ماضي بسيط. I lived in Thailand for 2 years. الثاني حاضر تام. I have lived in Thailand for 2 years. I've lived in Thailand for 2 years. إيش الفرق بين I lived in Thailand I have lived in Thailand for 2 years؟ الفرق انه I lived الفعل انتهى وخالص، صار الفعل ماضي. حاليا انا ماني عايش في تايلاند. اما الجملة الثانية I have lived in Thailand for 2 years يعني انا اعيش في تايلاند منذ سنتين، فهذا ما انتهى، انا ما زلت اعيش في تايلاند. فهذا الفرق بين I lived وبين I have lived. هلا نشوف الفرق من ايمتى نستخدم for وايمتى نستخدم since. طيب في عندي سؤال How long did you live in Thailand? How long كم المدة؟ Did you live in Thailand? Did you live؟ فالسؤال باستخدام did you live يعني انتهى. الجواب I lived there for 2 years. أنا عشت هناك منذ سنتين. It was wonderful. كانت رائعة. إذا انتهى فاستخدمت ماضي بسيط. How long did you live in Thailand؟ استخدمت حتى بالسؤال ماضي بسيط لأنه أنا بعرف إنه هو ما بعيش هناك حاليا. والجواب I lived there. عشت هناك for لمدة 2 years سنتين. It was wonderful. كانت رائعة. كان السؤال الثاني How long have you lived in Miami? How long have you lived؟ فسؤال have you lived فمن عند العباس العبارة إنه هو لسه ما زال يعيش في ميامي. كان المدة التي عشتها في ميامي. فجاب I've lived يعني I have lived there for 6 months لمدة 6 شهور. I love it here. أحب الوضع هنا. أو I've lived here أنا عشت هنا since منذ last year السنة الماضية. I'm really happy there. أنا حقا سعيد هناك. فهون for استخدمناها لنحكي في عن مدة زمنية. for بيجي وراها 2 years 1 year 1 week 1 hour. بحكي بعد for بستخدمها بستخدم for عند بحكي عن مدة زمنية. أنا بستخدم since عند بستخدم نقطة في الزمن الماضي. يعني عندي مدة يوم أو يومين أو أسبوع أو شهر أو شهرين أو سنة أو سنتين أو 10 سنين أو 20 سنة، فبستخدم فيها for لأنه في عندي مدة زمنية. أما since بستخدم نقطة من الزمن. since last year منذ السنة الماضية. since last week منذ الأسبوع الماضي. since 1990 منذ عام 1990. فهون الفرق بين since بستخدمها عند بدي أحكي عن نقطة معينة في الزمن الماضي. أما for عند بدي أحكي عن فترة زمنية، شهور أيام سنين إلى آخره. فالتعابير اللي أنا نستخدمها مع for مثل 2 weeks أسبوعين a few months عدة شهور several years عدة سنوات a long time فترة طويلة. أما التعابير اللي بستخدمها مع since هن مثلا الساعة 6:45 last weekend الأسبوع نهاية الأسبوع الماضي 1997 من عام 1997 elementary school منذ أيام الابتدائية. فهدول بستخدم مع since. ليش؟ لأن النقط معينة، نقط في الزمن، يعني في نقطة معينة في الماضي عم بحكي عنها فبستخدم since. أما for عن فترة زمنية. فهون في عندي شغلتين استخدامين، استخدام for since واستخدام الماضي البسيط والحاضر التام. الماضي البسيط يعني شغلة انتهت، أنا اللي عم بحكي عن أمر انتهى. أما الحاضر التام شغلة بدأت في الماضي لسه ما انتهت، ما زالت إلى الآن مستمرة. هلا في عندي هون بدي استخدم for since لأكمل هاي الجمل. بتحلوها ونلتقي اليوم إن شاء الله الساعة 3. Thank you very much for watching this video. Ladies and gentlemen, see you today at 3 o'clock. Bye.